طيب لما نتكلم عن مصادر الإنارة لازم نعرف إن مصادر الإنارة كتير جدا ومتنوعة، بس اللي أكاد أجزم عليه إن 90% أو 100% من اليوتيوبرز المبتدئين بيستخدموا السوفت بوكس. السوفت بوكس اللي أنواع كتير جدا، اللي منه ال3 لمبة وال4 لمبة، واللي بيجي كمان بهيد قوية، لكن إحنا هنتكلم عن زي ما إحنا قلنا إن القناة هنا مخصصة للمبتدئين، فهنتكلم عن اللي بيجي بلمبات عادية. وفي منه أنواع كتير جدا، في منه ال3 لمبة وال4 لمبة وال5 لمبة، وفي منها الحاجات اللي تقدر تصنعها في البيت، وفي فيديوهات كتير على اليوتيوب تقدر تشوفها. لكن إحنا إن شاء الله فيديو النهارده هنعمل انبوكسنج للسوفت بوكس ال5 لمبة. أنا عمر شاهين ودي سلسلة اليوتيوب. قبل ما نبدا ما تنساش تصلي على سيدنا محمد وتنزل تعمل لايك وسبسكرايب، عشان فيديو النهارده هيكون حماسي جدا ومتحمس ابدا معاكم ان احنا نعمل انبوكسنج للسوفت بوكس اللي هو الدراع الاساسي او وحده الاضاءه الاساسيه لكل يوتيوبرز، واللي كنا عملنا عن الاضاءه فيديو قبل كده. لو ما شفتوش انصحك تروح تشوفه، وهسيبه لك في الديسكربشن تحت، وهيظهر لك في الاي اللي فوق دي او دي، مش متاكد على حسب بقى ما اليوتيوب يعوز. بدون بقى مقدمات كتير يلا بينا نبدا انبوكسنج. الاثنين سوفت بوكس بيجوا جوه الكرتونه زي ما انتم شايفين كده، والكرتونه دي جواها الشنطه اللي بيتحط فيها الاثنين سوفت بوكس بالحامل بتاعتهم بالقاعده بتاعتهم زي ما هنشوف دلوقتي مع بعض. خلونا نبدا بسم الله الرحمن الرحيم نعمل انبوكسنج كده ونشوف ايه اللي بيجي جوه الكرتونه دي. ما لقيتش السكينه اللي بتتفتح كده، فرحت جاي سارق واحده من المطبخ. نخلص الفيديو ده ونرجعها. نفتح بسم الله كده. خلينا بس نقول معلومه سريعه كده، السوفت بوكسز بتيجي يا اما 3 لمبه او 4 لمبه او 5 لمبه. الفيديو النهارده ده ال5 لمبه، وده بيجي من قطعتين. انت ممكن تشتري واحد لوحده، لكن احنا اللي موجود دلوقتي القطعتين. وطبعا ده مش اول مره افتحه، انا كنت فاتحه قبل كده وعملت فيه كل الفيديوهات اللي فاتت. انا اصلا كنت كاسبه في مسابقه زي ما قلت لكم قبل كده في الفيديو قبل اللي فات بتاع الاضاءه، اللي بالمناسبه لو لسه ما شفتوش روح شوفه عشان فايتك كتير جدا، لان هتفهم ازاي تستغل السوفت بوكسز دي وتوزعها للتوزيع الامثل. خلينا نشوف بقى ايه اللي بيجي مع السوفت بوكس كده. نفتح الشنطه بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما انتم شايفين الشنطه مكتوب عليها جين برو، دي الماركه بتاعت السوفت بوكس بتاعتي، بغض النظر عن اللمبات، لان اللمبات ما بتجيش مع السوفت بوكس، انت اللي تشتري اللمبات بتاعتك. اللمبات دي 12 واط وفي منها 9 واط، لكن دي ال 12 واط. انا بحط لمبات 12 واط، انت ممكن تحط لمبه كبيره 60 او 85 على حسب اللمبه اللي موجوده عندك في السوق. فخلينا نطلع اللمبات بس كده لوحدها. انا بس عشان كنت بغير مكان الاستوديو فحطيتهم في الشنطه مع السوفت بوكس. لكن خلينا نشوف بقى ايه اللي بيجي مع السوفت بوكس. زي ما انتم شايفين كده بيجي 2 حامل، ده الحامل الاولاني وده كده الحامل الثاني برضو اللي زيه بالظبط، هم 2 تيبيكال. كل حاجه بقى هتلاقي منها 2 زي ما قلت لكم، هم 2 سوفت بوكس. وده الهيد بتاع السوفت بوكس نفسه، دي بقى الراس الاهم التاج اللي بيبقى فيها الاضاءه نفسها. خلينا نفتح كده ونبص عليها. بيجي معاها الكيبل بتاعها القوي ده جدا عشان يشيل الواتج اللي انت تحط فيه اللمبات بتاعتك. ودي بقى الهيد نفسها اللي فيها 5 لمبات زي ما احنا قلنا، وفيها هنا 5 مفاتيح تحكم لكل لمبه على حده، ودي ميزه موجوده في السوفت بوكس ده. وده فيوز حمايه، ودي لمبه الباور بتشتغل لما بتوصله بالكهرباء. ودي كده الهيد الثانيه زي ما احنا قلنا، احنا هنركب بقى واحد والثاني نفس التفصيله بالظبط. ودي كده اخر حاجه بقى بتيجي زي الشنطه دي، في منها برضو 2 زي ما احنا شايفين كده. ومحتويات الشنطه دي بتكون بقى الحاجات اللي بتغطي السوفت بوكس نفسه زي ما انتم شايفين كده، اللي هي بتبقى الراس بتاع السوفت بوكس اللي بيبقى فيها الريفليكتور او عاكس الاناره، والهيد بتركب هنا كده، وبيبقى فيها العصيان بتاعتها هي اللي بتقومها، بيكون عددهم 4 زي ما انتم شايفين كده الحديد. وما تخافش ما بتتكسرش عشان احنا بنركب دلوقتي هتشوفوا ايه اللي بيحصل. واخيرا وليس اخيرا ايه مشتت الاناره او اللي بيخليها ناعمه بقى زي ما انتم شايفين كده، اللي بيجوا باللون الابيض الناعم زي ما انتم شايفين كده، وبيجي معاهم 2 واحده بتركب جوه والثانيه بتركب بره على جسم السوفت بوكس. يلا بينا بقى نبدا نركب واحد منهم عشان نعرف السوفت بوكس بيركب ازاي وازاي تقدر توصله لحد ما ينور ان شاء الله معانا. يلا بينا نبدا بقى. اول حاجه نحطها هو الحامل بتاع السوفت بوكس نفسه، لازم نثبته على الارض بشكل كويس. وفي ميزه في السوفت بوكس اللي انا جايبه ده بصراحه، ان كل حاجه زي ما انتم شايفين كده محطوطه في شنطه داخليه غير الشنطه الخارجيه. يعني انت حتى لو فقدت الكرتونه بتاعتها تقدر تحط كل واحده في شنطه وتمشي بيها. حتى لو عايز سوفت بوكس لوحده تقدر تحطه في شنطه لوحده زي ما انت شايف كده وتطلع بيه، عشان لو عايز تصور في شارع او في اي حته معينه. المهم اول حاجه ان الحامل ده بيجي معكوس. يعني ايه معكوس؟ يعني انت لازم تعمل كده عشان يفتح وينزل بالمنظر ده كده عشان تبدا تستفيد منه وتبدا تعلي الارتفاع او توطيه زي ما انت عايز. بعد كده اهم حاجه تقفل دي اللوك بتاعها. لو انا ما قفلتهاش زي ما انتم شايفين كده هيفضل يتحرك ويعمل، لكن اول ما اقفلها بالمنظر ده كده تقفل جهه اليمين زيها زي اي مسمار عادي جدا، دي خلاص بتبدا تثبت معاك وما تتحركش زي ما انتم شايفين كده، وتقرط عليها جامد وبعدين تبدا تسيبها في الارض بالمنظر ده كده. بعد كده بتطلع بقى بتفك برده الكلام ده كله لازم يكون مفكوك عشان تعرف تطلع براحتك. فبتيجي بتفكه ناحيه الشمال زي ما احنا لسه قايلين كده، وتطلع بعد كده زي ما انت عايز بالهيد بتاعتك للارتفاع اللي انت عايزه. فيه هو اصلا مستويين، خلينا نفك برده المستوى الثاني، خلينا برده نفكه كده عشان اوريكم الاثنين بيحصل فيهم ايه. فاول ما تفكه تطلع للارتفاع اللي انت عايزه بتقفل برده هنا زي ما انت شايف كده. بعد كده بيبقى ده الارتفاع الثاني. خلينا نوطيه شويه بس عشان اوريكم الشكل بتاعه ونعرف نركبه صوره التركيب، وبعد كده نعلي ونوطي براحتنا لما نركب الهيد. بعد ما بتركب بتقفل برده هنا كده خلاص. لو انت مش عايز تهني دي او توطيها بتقفل بالمنظر ده كده عشان يكون عندك دي خلاص ما بتتحركش زي ما انتم شايفين كده. بتقفل بقى انت كده هنا
بالمنظر ده وتقرب، عشان مهم ان دي ما تتحركش، يعني مهم ان دي ما تتحركش معاك عشان تقدر انت تشتغل كويس. فقفل بالمستوى الكويس بتاعك زي ما انتم شايفين كده. فخلاص هي قفلت بشكل كويس. بعد كده بتجيب الهيد بتاعتك اللي احنا لسه قايلين عليها وتفك اللوك بتاعتها خالص من هنا ومن هنا، عشان لسه بعد كده هنحطها برضو في حته تانية. واول ما تحطها هنا في بقى اللوك ده اللي بيخليها بتنزل او تطلع لفوق وبتحرك السوفت بوكس بالكامل معاه. دي نقفلها دلوقتي، مش محتاجينها في الوقت الحالي فقفلت. فدلوقتي بتحرك يعني بصعوبه زي ما انتم شايفين كده، او ما بتتحركش خالص، لكن تقدر تشيلها وتخلعها. فبتيجي بقى شايفين من اللي ورا دي بتروح جاي قافل عليها كده بالمنظر ده عشان تقفلها على الترايبود نفسه عشان ما تتحركش بعد كده. زي ما انتم شايفين كده خلاص انا شايلها بالكامل اهو، من هنا ما بتتحركش زي ما انتم شايفين بالمنظر ده كده. هعليها بقى سنه من هنا كده، هفتح دي وعنديها سنه عشان اقدر احط انا بقى العصيان بتاعتي واركب عليها الهاوسنج بتاعها. بعد كده بتركب دي بقى بعد ما خلاص ثبتنا الهيد. انا بفضل ان انا اخلي كلمه جين برو فوق، انت ممكن تخليها في الجنب هنا او هنا او تحت، يعني على حسب ما تحب، لكن مش فارقه في الاخر، كل الغرض هيبقى واحد. ولكن احنا لازم نغطيها. على فكره لازم حد يساعدك، ولكن انا هحاول اعملها هنا لوحدي عشان بس يعني الموضوع ما يبقاش يعني لو انت لوحدك تعرف تعمله برضه. فبالتالي انت بتبدا تشد اول كده اهي دخلت من هنا، وبتبدا تنزل لتحت عشان الاستيك يجيب معاك ما تركبها بشكل كامل زي ما حصل كده هنا. كده ركبت بشكل كامل معانا زي ما انتم شايفين كده، والهيد بتاعتها وصلت. بعد كده بجيب الكابل بتاع الكهرباء بتاعي واوصله في النقطه بتاعته. خليني اوريك من هنا كده، دي النقطه بتاعت الكهرباء. هتلاحظ ان ليها 3 اطراف بوصل فيها كده هنا زي ما هي مرسومه بالظبط، وبكده تكون وصلت. لكن مش هوصل في الكهرباء دلوقتي خالص غير لما أركب. بعد كده بجيب العصيان بتاعتي. بص بقى العصيان دي بتركب في الهيد من هنا كده، شايف الفتحات بتاعته اللي موجوده دي هنا كده. ابدا اركبهم بقى، هركب في واحده واسيب واحده. فانا بفضل ان انا اسيب اللي في النص واخد اللي هنا، وبرضه اسيب اللي في النص واخد اللي هنا وهنا. اول واحده بتوصل زي ما انتم شايفين كده، اضغط عليها ما تقلقش خالص، ما تخافش منها، مش هتتكسر ولا حاجه، هي قويه زي ما احنا كنا لسه بنقول في الاول. وفي هنا لوك كده بتقفل فيه، بتوصل فيه وبتقفل زي ما انت عايز كده. هنطلعها بس كده وبتقفل عليها زي ما انتم شايفين كده. دي بتطلع من هنا، لكن بتقفل انت عليها من هنا كده وتسيبها عشان لو هي عصلجت معاك. نفس الكلام في الثانيه، ولكن في الثالثه والرابعه هتلاقيها ان ما فيهاش كده، لكن بتوصل دايركت على طول. والثانيه والثالثه والرابعه نفس الكلام. هعملهم بقى سريعا كده واسرع الفيديو في النقطه دي، بعد كده ارجع لكم على طول. وبس كده زي ما انتم شايفين وصل بالمنظر ده، وبقى جاهز ان احنا خلاص نحط عليه الطبقات بتاعته الاخيره. بس قبل ما نعمل كده لازم نوصل اللمبات بتاعتنا. يعني ايه نوصل اللمبات بتاعتنا؟ لازم نتاكد ان الدوائر كل حاجه فيها شغاله ومظبوطه وكل حاجه تمام، عشان بعد كده ما نرجعش نتسوق. فاللي انا اعمله دلوقتي ان انا اوصل اللمبات بتاعتي. فهجيب بقى اللمبات بتاعتي بالمنظر ده كده، وابدا افتح اللمبه بتاعتي واطلعها من الكرتونه بتاعتها. طبعا المفروض ان انت تكون مقربها عند الكهربائي الاول، فاللي احنا بنتاكد منه ان هو الدوائر اللي في السوفت بوكس شغاله ولا لا. فببدا بقى اوصل واحده واحده كده، هوصل كل اللمبات، وبعدين بالمفاتيح اللي ورا هو هنا التحكم في كل لمبه على حده، هوصل كل اللمبات وبعدين ابدا بالمفتاح اجرب لمبه لو هعملها انا بقى سريعا، ونرجع واحنا بنجرب ان شاء الله مع بعض. طيب رجعنا تاني بعد ما خلصنا ال5 لمبات زي ما انتم شايفين كده. هنبدا بقى نوصل بالكهرباء، واوريك دلوقتي اللمبه اللي هتنور بتاعته من ورا اول ما اوصله، عشان يوريك ان الكهرباء بتاعتك واصله بشكل كويس. طبعا وظيفه الفيوز ده لازم اوريك برده. لو حركت يمين كده الفيوز ده زي ما انت شايف بيطلع. الفيوز ده عشان لو انت وصلت تيار، يعني لو وصلت لمبات كتير قوي عليه والتيار فوق التيار اللي هو بيستحمله، فالفيوز ده بيضرب وبتروح تغيره من عند اي حد كهربائي. الفيوز بجنيه بحاجه رخيصه، بس هو وسيله حمايه مهمه جدا عشان لو لا قدر الله انت موصل فوق الحمل بتاع الهيد دي. بعد كده بتوصله بالكهرباء. يعني خلينا نجرب مع بعض. اول ما توصله بالكهرباء زي ما انتم شايفين نقطه الباور او لمبه الباور اللي اشتغلت. خلينا نجرب تاني. يعني لو انا كده شلته وكده انا منور، كده اتشال وكده منور. خلينا بقى نشيله من هنا خالص ونحطه في نقطه تانية. خلينا نوصل بقى كده بالشكل ده، فهتلاقي ان السوفت بوكس بتاعك نور هنا بالمنظر ده، فكده اشتغل معانا. نبدا بقى نجرب اللمبات. هوجهه للكاميرا ولكن هيحصل يعني النار كتير، فخلينا نبدا واحده واحده كده، ان انا مش موجه قوي للكاميرا. ادي اول لمبه، ادي الثانيه، الثالثه، الرابعه، الخامسه. اكيد شفت قوه الاضاءه، لكن خليني اوريها لكم المره دي عليا انا عشان تبدا تشوف الفرق اللي بيحصل. ادي اول لمبه، ثاني لمبه، ثالث لمبه، رابع لمبه، خامس لمبه. اكيد شايفين قوه الاضاءه اللي حصل. ولكن الاضاءه اللي طالعه من هنا مش سوفت، مش ناعمه، هي اضاءه قويه جدا ومعكوسه من الريفلكتور. لكن انا مش عارف اقف قصادها او زغللت عيني. ولكن هتلاقي ان الظلال ورايا قويه جدا، وان الاضاءه مش متوجهه ومش ناعمه على وشي كده، تحس ان الاضاءه هرش. خلينا نركب الريفلكتور بقى الابيض اللي تحت اللي جوه واللي بره، ونشوف الاضاءه هتختلف ازاي. هنجيب بقى الريفلكتور الصغير اللي انتم شايفينه بالمنظر ده كده، ونبدا فيه. عندنا هنا 4 سكوتشات بيركب فيهم، فهنبدا نركب الاولاني كده، ولكن لازم نشده. يعني لو هو ما عندك راخي كده زي لازم تشده وتحطه تحت منه، لكن
خلينا نركب الاول ونشوف ايه النتيجه اللي هتطلع لنا. بسم الله. والثانيه في الثانيه، والثالثه في الثالثه، والرابعه في الرابعه. هتلاحظ ان هو مش جاي عند الاناره بشكل مظبوط، فدي حلها ان انت تروح جايب دي كده وتانيها او رابطها في بعضها شويه بالمنظر ده كده، تاثرها يعني بالمعنى الاصح، وتفضل بقى تتني فيها وتاثرها شويه لحد ما تظبط معاك. وتروح برضو الناحيه الثانيه تعمل نفس الحركه اللي احنا لسه عاملينها، هتاثرها شويه حلوين كده، يعني ممكن تعملها كده بالمنظر ده كده، وتروح جاي رابطها كده، هتلاقيها زي ما انت شايف طلعت وعملت كده. ممكن برضو عشان تشدها من هنا تعمل نفس الحركه، تاثرها حبه بسيطه كده، ونفس الكلام من هنا برضو كده، حاجه بسيطه بس تخليها ايه تظبط الدنيا مش اكتر، لان الاستك ده للاسف يعني الشد فيه بيضعف مع الوقت، فانت بتحتاج تعمل كده. لكن هي اول ما تجيلك هتلاقي ان الشد فيها مظبوط والدنيا تمام، مش هتحتاج انت تعمل اي حاجه فيها. ولكن انا بديك برضو الحلول عشان لو ادمت معاك زي ما ادمت معايا كده تقدر انت تتصرف فيها. تمام كده قامت الوظيفه بتاعتها انها زي ما انتم شايفين كده تخفف من حده الاناره اللي طالعه، ولكن لسه مش الوظيفه القويه قوي. لازم بقى نحط السوفت اللي هيخليها، القماشه السوفت اللي هتخليها سوفت اكتر، لكن اللي هتبقى فوق في الاخر. وهي القماشه دي زي ما انتم شايفين، القماشه دي كده هي برضو مربعه تيجي بنفس الابعاد، هتبدا تركبها من الجناب كده وتروح لهنا نفس الكلام كده، وفيها سكوتش من فوق بيلزق في السكوتش الثاني، وتيجي من الجنب الثالث هتلاقي برضو فيها سكوتشات من الجنب الزقها. يفضل ان انت لو تعرف تكويها عشان تكون احسن، يعني مش زي ما هي معموله هنا كده، وتشدها بالمنظر ده عشان تكون ده الشكل النهائي للسوفت بوكس بتاعك. خلينا بقى دلوقتي نشوف الاناره مع بعض على وشي بعد ما عملنا السوفت بوكس كده. دي كده اول لمبه، بس دي كده تاني لمبه، ثالثه، الرابعه، الخامسه، وده كده الشكل النهائي بتاع السوفت بوكس اللي ركب. تقدر بقى انت تعليه او توطيه، الاحسن ان انت تعليه وينزل بزاويه 45 درجه، يكون من فوق نازل عليك لتحت عشان الاضاءه تكون احسن بشكل كبير. ولكن انت تقدر توزعه، زي ما قلنا الاضاءه مش حاجه ثابته، انت ممكن تطلع بكل اسلوب اضاءه لوحده عشان تطلع بالغرض اللي انت عايز تعمله. ولكن احنا زي ما قلنا الاضاءه مش حاجه ثابته، انت ممكن توزعه بالطريقه اللي تريحك انت، وتعلي ارتفاعه وتوطيه وتشغل لمبات بالطريقه اللي تناسب الحاجه اللي انت عايز تعرضها. وكنا اتكلمنا عن ده في فيديو قبل كده، في فيديو الاناره اللي سبته لك في اول الفيديو، وهسيبه لك برده في الديسكربشن تحت تقدر تبص عليه. وزي ما قلنا تقدر تشتري السوفت بوكس ده لوحده، او تقدر تشتري معاه اخوه اللي زيه بالظبط، فليك انت الحريه بتاعه القرار بتاعه الامر ده. في النهايه لو وصلت لهنا ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب وتفعل زر الجرس عشان تكون معانا في الفيديوهات الجايه. او استناكم ان شاء الله في الفيديوهات اللي جايه. سلام.